أمي مريضة سرطان وعندها كحة شديدة باستمرار، فينزل عليها ماء بسبب الكحة، تضطر تغير ملابسها والموضوع متعب جدا لها، فهل هذا الماء نجس ولازم تغيير ملابسها؟ لا، الماء يخرج من الفم يعني. وين السائل؟ شلون الماء هذا دكتور؟ سلسبول. ينزل من أسفل. ايه، لا هذه ممكن تلبس حفاضات، فوطة تمنع نزول هذا الماء، والحمد لله حتى ما تغير ملابسها، لكن تتوضأ إذا خرج منها شيء، وممكن لها أن تجمع بين الصلاتين في مثل هذه الحالة لكن بدون قصر.